مرحبا، يسعد اوقاتكم. برحب فيكم عن جديد بوصفة جديدة وكتير طيبة. رح نعمل اليوم وصفة لذيذة جدا. رح نعمل الكوكيز العملاقة بالشوكولاتة شيبس. رح نعملها بطريقة كتير سهلة مثل ما عودناكم دايما. لنعمل هالنوع من الكوكيز نحن بحاجة ل نص كوب من الزبدة الدايبة، نص كوب مثل ما شايفين. بدنا كمان نص كوب سكر بني، بدنا تلت كوب سكر أبيض، سكر الشاي يعني، أو حوالي 70 جرام للي عنده ميزان. بدنا بيضة وحدة، وطبعا مع البيضة بدنا رشة فانيليا، وبدنا كمان كوب وربع طحين أو ما يعادل 180 جرام يلي عنده ميزان. بس يلي ما عنده ميزان ما في اي مشكله، بيقدر يعاير يعني كوب وربع طحين بيمشي الحال. وانا حاطه على الطحين رشه ملح صغيره بس تعديل الحلاوه، مش اكتر. بدنا كمان نص معلقه صغيره بيكنج باودر، وبدنا شوكليت شيبس. الكمية اللي انتو بدكن اياها، فيكن تحطوا نص كوب، فيكن تحطوا كوب، قد ما انتو بتحبوا. وانا هون جايبة لزديني ححطها على وجهها شوية ملبس سمارتيز او اي نوع ملبس انتو عندكن اياه. وطبعا هيدا الشيء اختياري، وفيكن تزينوها باللي بدكن اياه يعني حسب انتو عشو بتحبوا النكهة. بس انا حبيت زينها اليوم بالسمارتيز. بحب شير لشغلة هون انه يلي بعد ما شاف كيف منحضر الشوكليت شيبس بالبيت، رح اترك لكم الرابط بصندوق الوصف. وكمان اذا بعد ما اشتركتوا بالقناة يا ريت تنزلوا تشتركوا وتفعلوا الجرس لحتى تتابعوا كل شي جديد بنزله اول باول. وكمان ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام. وهلأ خلينا نبلش خطوتنا الأولى بتحضير هالكوكيز من غير شكل سوا. أول شي بدنا نجيب الزبدة السايحة ونحطها بالجاط، وبدنا كمان نحط فوقها السكر البني وكمان السكر الأبيض. هيدي كخطوة أولى. هلأ كل اللي علينا نعمله إنه نحرك هيدا الخليط كتير منيح لحتى يتجانسوا معنا. مثل ما شايفين عنا اختلط المزيج. من بعد ما تأكدنا انه هالخليط امتزج معنا كتير منيح، بنحط البيضة وبنحط فوقها رشة الفانيليا. طبعا اذا عندكم الفانيليا السائلة حطوا ملعقة كبيرة، ملعقة صغيرة عفوا، تطلع تعطي نكهة اطيب. بعد بنحرك كتير منيح لحتى هالخليط يمتزج معنا. هلا هيدا الخليط امتزج معنا كتير منيح، شايفين حتى اثار البيض اختفت. هلا رح نشيل الشريط حطه على جنب، وكل اللي علينا نعمله انه حنضيف الطحين يلي عليه رشة الملح، وكمان رح نضيف المكون الاخير لوصفتنا الاساسية للكوكيز يلي هي البيكنج باودر. رح نحط نص ملعقة صغيرة، وهلا رح نقلب بس بالسباتولا عشان ما يطير علينا الطحين. رح نقلب كتير منيح لحتى تصير عنا عجينة. طبعا عجينة الكوكيز مثل ما بتعرفوا ما رح تكون مثل عجينة البيتزا مثلا
متماسكة منيح، بدها تضلها شوي رطبة. بالعكس هيدا دليل قديش حتطلع الكوكيز عنا غير شكل. نستمر بالتحريك لحتى يختفي عنا كل شي طحين، وتصير عنا الكوكيز جاهزة لحتى نزينها باللي بدنا اياه. مثل ما شايفين من تحت لفوق منحرك، شايفين الطحين بعده تحت، بس نلاقي هالشي بعد يعني بدنا نحرك. انا عم ساوي هيدا النوع من الكوكيز قدامكم عشان الاشخاص يلي ما عندهم مكنة او عجان، فيهم بكل بساطة يعملوها لأولادهم، وصدقوني حتعجبكم بعد أطيب من المحلات. شايفين كيف صارت ما أحلاها؟ هلأ بدنا نضيف الشوكولا، قطع الشوكولا. أكيد الكمية يلي انتو بتحبوها برجع بقلكن، كلياتها هيدي قصص اختيارية. طبعا فيكم تحطوا غير الشوكليت شيبس، يعني فيكم تحطوا مثلا مكسرات او زبيب. يعني ما ضروري تتأيدوا بالوصفة بحذافيرها. هلأ بالنسبة لمكونات الكوكيز طبعا ما فينا نطلع عنهم، بس يعني النكهات وهالقصص كلياتها نحنا فينا نتحكم فيها مثل ما نحنا بنحب، في حدا بيجبرنا على شيء. هلا من بعد ما امتزج قطع الشوكولا كلهم مع بعض، بنضل عم نقلب حتى تصير كلياتها مليانة قطع شوكولا. هلا كل اللي رح نعمله رح نجيب صينية ورح نحط هيدا الخليط بالصينية ونشوف كيف رح نزينها سوا. طيب هلا انا هون خليط الكوكيز صار عنا جاهز، بس حبيت ارجيكم انه انا رح احطهم بصينية من صواني البيتزا علشان ارتفاع على الكوكيز ما رح يكون كتير، فانا حبيت حطها بهيدا النوع من الصواني. طبعا انتو فيكم تحطوا الكوكيز بالصواني يلي متوفرة عندكم، ما في لزوم تتكلفوا على صواني معينة. يعني هيدي مش تشيز كيك بالنهاية حتى يكون بدها مثلا صينية خصوصي او شي. هلا كل اللي علينا نعمله انه رح نصب خليط الكوكيز، ما بخبركن الريحة الرائعة. شايفين كيف قوامها رطب؟ هيدا دليل انه رح تطلع عندكم الكوكيز طرية، لانه حاطين فيها زبدة وكمان نفس الوقت هيك فudgy، علشان السكر البني اساسه بالكوكيز. السكر البني علشان يعطينا القوام هيك كأنه يعني بيمضغ، ما بيبس يعني مثل البسكوت الناشف. هلا كل اللي رح نعمله رح ننزل هالكوكيز سبيسيال. طبعا فيكن تحطوها بصينية اكبر اذا حابين تطلع ارق معكن، وفيكن تحطوها كمان بصينية بعد اصغر من هاي اذا حابين تطلع اسمك من هيك، بس انا حبيت حطها بهيك صينية عشان يطلع قوامها وسط. تمام، وهي اصلا فيها زبدة يعني فما تعتلوا هم انها تلزق او شي. كل اللي علينا نعمله بس انه نفردها كتير منيح بكل الصينية. ننزل اللي عليها علشان رائعة هيدي الكوكيز. كتير بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. هلا هيك مثل ما شايفين صارت الصينية جاهزة انها تفوت على الفرن. فيكم تحطوها بهذا الشكل، بس انا حبيت زينها
بشوية ملبس. طبعا هيدا كله حسب ما انتو بتحبوا، اختياري يعني، بس علشان الولاد بحبوا هالنوع من الكوكيز فحبيت حضر لهم لليوم شي سبيسيال. تحطوا كمان الكمية اللي بدكن اياها، تطلع اطيب واطيب. يا ريت تعطوني رأيكم فيها بكومنت، واذا عندكم اي اقتراحات مشان مواضيع الكوكيز، عشان الكوكيز مجاله كتير كبير، فاي نوع كوكيز بتحبوا انه ساويلكم اياه بس ابعتولي بكومنت ونحنا بنعمله سوا اكيد. مدلية ملبس، شايفين شكلها كيف طالع حلو من قبل ما نخبزها حتى. هلا صارت الكوكيز جاهزة عنا لحتى تفوت على الفرن. رح نحطها بفرن حامي لمدة 20 دقيقة على درجة حرارة 180. رح نحطها ونولع بس من تحت، برجع بقلكن لمدة 20 دقيقة على حرارة 180. وإذا عندكن مروحة فيكن تشغلوها بالفرن، بس أهم شي تولعوا من تحت بس. ومن بعدها منشوف كيف رح نقدمها سوا. رح نروح هلا ونحطها بالفرن. هلا من بعد ما حطيناها بالفرن لمدة 20 دقيقة صارت معنا بهيدا الشكل. ما بخبركن ريحتها قد ايه طالعة بتشهي، بس سر الكوكيز واهم شي بالكوكيز انه نتركها تهدى وتبرد تماما، لانه بس نطلعها من الفرن رح تعطينا كأنه قوامها كأنه بعدها نية، فبنتركها تهدى ترتاح على الاخر لحتى تمسك حالها مزبوط ونقدر نقصها. هلا رح اتركها لحتى تبرد على الاخر وبعدين بنشوف كيف رح نقدمها سوا. ومن بعد ما بردت عنا الكوكيز بشكل تام، بردت على الاخر تماسكت، وحبيت ارجيكم من جوا كيف مليانة شوكولا وكيف طرية. بمجرد ما نتركها تبرد رح تتماسك مع بعضها وتعطينا اطيب كوكيز. هيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت، كوكيز الكبيرة والسبيسيال. بتمنى تكون عجبتكم وصفتنا لليوم. يا ريت اذا عجبكم الفيديو وبعد ما اشتركتوا بالقناة تنزلوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس. وكمان يا ريت بتمنى تشرفوني على صفحتي على الانستغرام، وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.